عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا ديما بخير. بالنسبة للناس اللي جايين لعندي المحل من الجهة ديال باب فتوح، يعني باب فتوح راه بالنسبة للناس ديال فاس راه معروفة، ولكن الناس اللي جايين لعندي وكيوقفوا في هذا ال rond-point الكبيرة هذه، مول الطاكسي الله يسمح لك على الطوبلاج، هاد الطريقة تمشي معاها directe، ما غاديش تدور على يدك ديال اليمين في هاد الدخلة هادي، غتمشي directe بحال اللي غادي الجهة ديال حرازم. يعني تبعوا معنا باش على الاقل يعني هاد الفيديو هذا ما نبقاش نعاودو كل مرة، الله يسهل عليكم. يعني غتبع الطريق الطويلة directe. هاد الفيديو حاولت ما نزربوش، علاش؟ باش الانسان يفهم نيشان. هادي يعني الفيديو بالنسبة للناس اللي جايين من الجهة ديال باب فتوح، الله يجازيكم بخير. هاد الجامعة هادي جاية في الميزان، يعني راه في هاد اللحظة هادي راه جايين حنا من فوق منا، يعني من الطريق اللي فوق منا ياك. بالنسبة لهاد ال rond-point هادي نضربو ال rond-point اللي دينا ديال اليسار وغادي ندورو، ما غاديش نمشيو طول، غادي ندورو على هاد ال rond-point هادي. دابا غادي نمشيو طول. دابا شني يعني راني رجعنا من الجهة من التحت ديال الجامع، قبيلة كنا فوق الجامع، دابا راجعين من الجهة من التحت. دابا غادي نمشيو direct. دابا هاد اللحظة هادي غادي نوصلو لل rond-point ديال باب الجنان. هاد ال rond-point هادي ديال باب الجنان عاوتاني غادي نهبطو direct، ما غاديش نمشيو على يدينا ديال اليسار. حتى الا مشيتي على يدك اليسار غتخرجك في المحل، ولكن غادي تخربق شي شوية. هادي rond-point هي هادي، غنتعطيو الاسبقيه لهنايا، ديك الساعات غادي تمشي direct، غتبع الطوموبيل هادي ديال الداسيا. يعني المحل وهذا غادي نوصلوا ليه. ها الدائرة قبل على يديكم ديال اليمين، قهوة الفراشة راه جاية en face، هي هادي اللي على يدينا ديال اليسار. الاخوان علاش انا ما دخلتش من لهنا؟ حيت راه هادي interdit، يعني الخطوط متصلين، يعني ها هي القهوة الفراشة على يديكم ديال اليسار. حنا غادي نمشيو حتى لل rond-point اللي هي، وغادي نضربوا الدورة وعاد غادي نرجعوا لهنايا، يعني هنا باش ما يصدقش شي واحد مدبر على شي مخالفة. هادشي علاش انا ما دخلتش من لهنايا direct. نضربوا هاد ال rond-point ديال العباس بناني وغنوليو نرجعوا لعند البلاصة اللي قلت لكم هادي interdit، ما تدخلوش ما تدوزوش فيها. هانتوما الاخوان نتبعوا الطريق، هاد الطوموبيل الزرقاء غادي نتبعوها، غنرجعوا للبلاصه اللي قلت لكم ما تدخلوش فيها interdit. دابا غادي نلقاو القهوة ديال الفراشة على يدينا ديال اليمين، نشعلو ال signal ندخلو على يدينا ديال اليمين. هنا فين كتسني داك ديال ال pharmacien، ها هي القهوة الفراشة على يدينا ديال اليمين، الشوكة غادي ندخلو من هنا. المحل ديالي هو الرابع الاخوان، الله يجازيكم بخير. دابا حاولت ما نزربش الفيديو ابدا، علاش؟ باش الانسان يفهم، حتى اللي صايب ولا شي حاجة يعني اللي يبان له داكشي اوتوماتيك. هانتوما الاخوان المحل ديالي هو هذا، على يدك اليسار وعلى يدك اليمين هو هذا. هذا المحل.